ولا الغزالات ديالي، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بصحه جيده. اليوم ان شاء الله في هذا المحتوى ديال هذا الفيديو غيكون سبيسيال شويه، غادي نخرجوا من المكياج ومن الوصفات ومن النصائح، وغادي نوريكم واحد الشاكوش اللي وصلني بمناسبه راس العام من عند واحد الصديقه. يعني كيفاش توصلني صراحه، غادي نعاود لكم كيفاش توصلني هذا الصاك. هاد السيده اللي صيفطت ليا هاد الشيء ولا هاد البنت هضرت معاها مره واحده في الواتساب وما كانش كيحسب ليا عندها قناه في يوتيوب، يعني تتوصلت بالصاك عاد عرفت بان عندها قناه. وهذا الصاك صيفطاتو ليا كهديه ديال راس العام، يعني في راس العام صيفطاتو ليا نهار ثالث يوم في راس العام، يعني صيفطاتو ليا ب3 ايام، ولكن ما كانش عندي الوقت باش نصور لكم هذا الفيديو. ويلا لقيت الوقت دابا بان اليوم جوغ فيغي وما خداماش، قلت نصور لكم هذا الفيديو. بون البنات، يعني كيفاش توصلني هاد الصاك. اختي خدامه في لا سوسيتي، وهي شي وحده كتجيها من لا فامي حتى هي خدامه في نفس الشركه، يعني مع اختي، يعني كتسكن غير قريبه هنايا وقيلا جو كخوا في تماره. وهضرات كانت وقيلا كتشوف لي فيديو ديالي، وقالت ليها هادي راها خوتها خدامه كذا وكذا في الشركه وراه كنعرفها واخا بعيده عليا في الخدمه. قالت لها داكوغ، انا غادي نصيفط لها شي حوايج وبغيتك تعطيهم لختها وختها تعطيهم ليها. وداكشي اللي وقع. بون ملي هضرت معايا اختي في التليفون تقول لي الو راه وصلك شي صاك، ما صاك فيه مكياج ما مكياج. تنقول لي انا ما موصيتي شي واحد باش يصيفط ليا، وما عارفه حتى شي واحد بانه غادي يصيفط ليا شي حاجه. الوغ جاتني يعني قلت تقدر تكون شي معجبه كان يعجبها وبغات تصيفط ليا، لان كيوقع بحال هكا كلكوفه كيصيفطوا ليا البنات اللي معجبات كيصيفطوا لي حوايج هكا كناخذهم، ولكن كنت نكون عارفه بانها غتصيفط ليا لان ديجا كتخبرني وكتقول لي فوالا راه غادي يصيفط لك شي حاجه اكسبتيها. تنقولها صافي ماشي مشكل غادي ناخذها، ولكن هذه ما كانتش على الحسبان. الوغ اختي مسكينه جابته حطاتو في الكازي. عيطت لي في التليفون قالت لي واش موصتي على شي حاجه؟ قلت لها نو. قالت لي راه واحد البنت هي بعيده وصيفطاتو معاه شي وحده كتجي من لا فامي الشركه، وراه عرفتني بانك انتيا راه اختي، وسولاتني قالت لها واش اختك عندها قناه في يوتيوب؟ قالت لها قالت لها فوالا هادشي ليها. المهم البنات ملي توصلني وعاد هضرت معايا البنت في الواتساب وقالت لي سميتها لمياء وتحيه ليها من هذا الفيديو، وقالت لي راني صيفطت لك شي حوايج بذوقي جابتهم من قلعه مكونه، وكما كنعرفوا على قلعه مكونه ولا الكوزميتيك ديالهم تيكونوا كلهم بيو يعني طبيعيين، واي حاجه طبيعيه انا تنموت عليها وكنحماق عليها. لذلك غادي نبارطاجي معكم شنو جابت ليا. بما خاصكم تعرفوا بان الشاكوش فيه لمياء فلوغ. هاد البنت البنات غادي نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف، ونبغي البنات يدخلوا يشوفوا المحتوى ديال الفيديو ديالها، راه زويون بزاف. بما انها صيفطت لي هذه وعرفت بان عندها قناه، يعني نبين لكم وكذلك تشوفوا القناه ديالها. وراه ديجا شفت واحد لا فيديو ديالها دايره مسابقات البنات بهاد لي برودوي. اول حاجه هي البرا اللي صيفطت ليا، صراحه ملي شفتها وقريتها جاني داك الحنين ليامات الاولى البنات، ايامات البراوات وايامات الكلام الزوين اللي كتقراي بحال هكا. خلي من الواتساب يجيك الحنين البراوات وداكشي صراحه، والايام الزينه. يعني اللي كانوا تيتواصلوا بالبراوات يخليو لي تعليق يقولوا لي ايامات البراوات كي كانت من اجمل ما يكون. بون البنات نقراو الليتر اللي صيفطات ليا وكنشكرها. كتبت لي بسم الله الرحمن الرحيم، السلام اختي خديجه، كنتمنى تكوني بخير وفي احسن الاحوال، وكنتمنى ليك سنه سعيده وتدخل عليك 2019 بالصحه والسلامه والرزق والتيسير والسعاده ليك ولعائلتك، واكيد البنات الغزالات اللي كيشوفوا القناه، وكنتمنى لك النجاح في حياتك الشخصيه والعمليه والنجاح لقناتك ومزيد من العطاء يا ربي. كتستاهلي كل خير، ويا ربي تعجبك هذه الهديه البسيطه وتعجب المشاهدين كذلك. تحياتي ليك والبنات من قناه لمياء فلوغ. شكرا بزاف اختي لمياء. ودابا البنات غنوريكم شنو جابت ليا. المهم واحد السيروم راني جربته خطيره البنات. المهم البنات نبداو باول حاجه. ديجا البنات وريتكم قلت لكم راه عندي واحد الماء ورد من قلعه مكونه حار ويا ريت نشريه ونعاود ناخذه، وها هو جاوني 3 من قلعه مكونه البنات، ماشي غير واحد اللي كنت كنتمناو، انما 3 جاو في وقتهم. صيفطت لي 3 ديال القراعي ديال الماورد كما كتشوفوا، هما 3 هنايا. كذلك صيفطت لي
جوج ديال الصابونات. هذه ديال اللحم واقيله ديال الورد، وهذه ديال العكر الفاسي بالنسبه للبنات اللي تغسل بها وجهها. زوين بزاف، ينظف البشره ويبيض البشره ويعمل على تفتيحها ويزول خلايا الجلد الميته. زوينين. باقي كاع ما جربتهم البنات، نجرب ورد عليكم. مي العكر الفاسي والورد حنا عارفين يعني الميزه ديالهم. كذلك البنات جابت لي هاد كريم مرطب بالورد المقطر والزبدات الكاريتي. واو البنات، في ريحه الورد غزاله. واو، شكرا لمياء. كذلك جبت لي هذا البوم الافغ ديال زبده الكيراتي، حتى هي بوم الافغ. كما كتشوفوا بون انا دايره دابا الغوج على لافغ، ريحته زوينه ورطيطب. هذا تا هو. كذلك البنات جابت لي الصابون البلدي ديال العكر الفاسي. هذا ديته معايا الحمام، خلى لي لحمي حمر حمر حمر، راه خديت منه واحد شويه وليت كلي حمراء. كذلك البنات جابت لي هاد السيروم اللي قلت لكم جربته ديال الصبار. مكتوبه فيه لجميع انواع البشره، ولكن انا درتو شعري طب البنات طب. يعني ماشي غديريه البشره ديالك وانما تديريه حتى لشعرك، لان الريحه ديالو زوينه بزاف. كما قلت لكم راني جربته. هذا زوين. والبنات اللي ساكنين هكايا في فاس واللي عندهم شي واحد الكفقه اللي سمكونه ولا شي حاجه، يجيب ليهم هذا السيروم الحق زوين بزاف. هذا البنات هذا عقلوا عليه، سميتو لافالي بوتي. لافالي بوتي صافي هادشي اللي كاين. الالوي فيرا سيروم صبار فقط. كذلك البنات جابت لي هاد عود الند، الله يكثر خيرك. هذاك تطلق كل جمعه، ريحته زوينه ما شاء الله. شكرا بزاف لمياء. كذلك البنات جابت لي هاد شامبوان اللي بقى كاع ما جربته، حتى هو لافالي دو روز شامبوان بالغسول تو لي تيب دو شوفو من قلعه مكونه. بالنسبه للريحه ديالو زوينه، عجباتني صراحه. انا البنات هكايا شي حاجه بيو اي لايك، شي حاجه بيو كتعجبني. كما كتجي تشوفوا التركيبه، كتبين تركيبه طبيعيه غنيه بمستخلصات الغسول، يغذي الشعر من اطرافه الى الجذور. وصافي البنات هادشي ما كان زوين بزاف. واخر حاجه جابت لي البنات هي هاد الشميعه. عجبتني بزاف، الله يكثر خيرها. هوم اغوما. هاد الشميعه فيها الريحه زوينه، الوغ ملي كتطلق كتبدا ريحتها زويونه. هذه تليق نحطها فوق الكوافوز ان شاء الله مره باش حيت انا اصلا جو ترو رومانتيك، جادور لي بوجي كيعجبوني بحال هكذايا. مره كنشعلهم، اصلا راه عندي بزاف. ولا وريتكم دابا حاليا شنو دايره انا، جادور كيعجبوني الالوان، يعني هكا الاحمر لا لوميير كيعجبوني هكا. الا دورت الكاميرا شفتوا غتشوفوني شنو دايره الهجاء للضوء، ولكن او ميم طون كما كتشوفوا هذه راه اختي ناعسه حدايا انايا. كما كتشوفوا البنات دايره لا لوميير الخضر وكذلك الزرق هنايا. بون البنات هادشي اللي شفتو هو اللي جابت ليا لمياء فلوغ. انا غنخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. وراه كما قلت لكم شفتها دايره مسابقات ديال هادشي، وقيلا جابت منهم كونتيتي كبيره وكدير مسابقات. المهم البنات نخلي لكم الرابط ديال صندوق الوصف. كما قلت لكم عندها محتوى زويون ونتمنى تفرجوا فيها. البنات كنتمنى يعجبكم هادشي اللي شفتوا معايا دابا. والبنات اللي مجربين شي منتوج وريتو دابا خليو ليا في صندوق الوصف. وبالخصوص البنات اللي مجربين الصابونه ديال العكر الفاسي بغيتكم تخليو ليا التعاليق عليها، واش نتبعها ولا لا. اما هذه الحيمه زوينه بزاف كما قلت لكم، ريحتها زوينه. والبنات خليت لكم الراحه، وكنتمنى يعجبكم لا فيديو، ونتلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله. الى اللقاء.